Les élèves de la 12e année baccalauréat, option BIOF, sciences physiques, sciences maths et SVT, je vous présente ici le chapitre des ondes mécaniques périodiques. الموجات الميكانيكية الدورية. هذا الدرس هو يأتي بعد الدرس السابق الذي هو الموجات الميكانيكية المتوالية les ondes mécaniques progressives. إذا سوف نرى في هذا الدرس نوع آخر من الموجات الميكانيكية وهي موجات دورية أو des ondes mécaniques périodiques. في هذا الفيديو سوف أقوم بجزء أول لهذا الدرس، ثم في فيديو آخر إن شاء الله سوف أتمم ما تبقى من هذا الدرس. Donc ce chapitre je l'ai consacré donc sur 2 vidéos. Cette vidéo là on va faire la première partie et la deuxième partie on va la faire dans une autre vidéo Inch'Allah. Donc ce chapitre est constitué donc des paragraphes suivantes. La périodicité temporelle d'une onde sonore. الدورية الزمانية لموجة صوتية. La périodicité spatiale d'une onde sonore. الدورية المكانية لموجة صوتية. الدور طول الموجة والتردد. La période, la longueur d'onde et la fréquence. هنا سنتوقف بالنسبة للجزء الأول. بالنسبة للجزء الثاني إن شاء الله سوف نتعرف على الموجة الدورية على سطح الماء. Donc l'onde périodique à la surface de l'eau. Le phénomène de diffraction. ظاهرة الحيود. Le milieu dispersif أو الوسط المبدد. ماذا نقصد به؟ إذن على بركة الله on commence donc par la première paragraphe qui est la périodicité temporelle d'une onde sonore. الدورية الزمانية لموجة صوتية. إذن في الدرس السابق تعرفنا على الموجة الصوتية وقلنا بأنها تنتج عن تشويه وسط الانتشار الذي هو الهواء. Donc le milieu de propagation qui est l'air. Donc l'onde sonore أو الموجة الصوتية فتقوم بتشويه الوسط بحيث نحصل على يعني مناطق منضغطة ومناطق ممددة. Donc des parties qui sont compressées et des parties qui ne sont pas compressées. إذن هذا ما يحصل بالنسبة للموجة الصوتية وبهذه الطريقة تنتشر الموجة الصوتية. Donc l'onde sonore se propage de cette façon. إذن سوف نتعرف الآن على la périodicité temporelle d'une onde sonore. يعني ماذا نقصد بهذه الدورية الزمنية أو ما هي؟ سوف نتعرف عليه من خلال نشاط تجريبي بحيث on va prendre donc à l'aide d'un microphone relié à un oscilloscope, on visualise les ondes sonores émises par un diapason et un instrument de musique. إذن ميكروفون مرتبط بواسطة راسم تذبذب سوف نقوم بمعاينة الموجات الصوتية التي يبعثها كل من المرنان والآلة الموسيقية أو آلة موسيقية. إذن المرنان هو هذه الآلة أيضا هي آلة موسيقية تسمى المرنان. يعني بواسطة هذه العصا إن أردنا أن نقول نحدث موسيقى وذلك بضرب هذين أو هاتين هذين الحديدتين أو هاتين القطعتين نضربهما بواسطة هذه الآلة أو هذه العصا فنحصل على موسيقى. ولدينا أيضا آلة موسيقية عادية. إذن le diapason ولدينا
هنا instrument de musique آلة موسيقية والأوسيلوسكوب والميكروفون. إذن سوف نقوم بمعاينة هاتين الموجتين الصوتيتين. أولا سنعاين الموجة الصوتية الخاصة بالآلة الموسيقية، ثم نعاين الآلة الموسيقية أو عفوا الموجة الصوتية الناتجة عن الآلة الموسيقية، ثم الموجة الصوتية الناتجة عن المرنان أو لو ديابازون. إذن ماذا سنلاحظ؟ Donc les observations pour l'instrument de musique. Donc voilà ce qu'on obtient. هذا ما نحصل عليه. إذن فالموجة إذن كما نلاحظ فهي موجة دورية. Donc c'est une onde qui est périodique. Voilà. Il se répète à intervalles réguliers. إذن تتكرر بعد كل مدة زمنية اللي هي الدور أو la période، والتي تسمى الدورية أو الدور الزمني لهذه الموجة. بالنسبة للديابازون أو المرنان أيضا نحصل على نفس النتيجة، يعني موجة دورية ولكنها جيبية، أي أنها تعطينا شكل دالة جيبية أو دالة السينوس، فهي موجة دورية جيبية une onde périodique sinusoïdale. T تمثل دور هذه الموجة. في هذه الحالة أيضا بعد كل لحظة T نلاحظ أن الموجة تأخذ نفس المنحى أو تعيد نفس الحركة بعد كل لحظة T التي هي الدور أو la période temporelle. interprétation أو تفسير هذه الملاحظات. إذن بالنسبة للآلة الموسيقية وبالنسبة للمرنان. إذن بالنسبة للميكروفون فهو يقوم بالتقاط الموجات الميكانيكية المتوالية الدورية المتوالية الصوتية التي يرسلها كل من لو ديابازون والآلة الموسيقية. يظهر لنا توتر بين مربطي هذا الميكروفون، وهذا التوتر هو الذي نعاينه بواسطة راسم تذبذب، فنحصل على أو حصلنا على هذه يعني هذه المنحنيات أو هذا المبيان. إذن كما قلنا بأن هذه الموجات التي حصلنا عليها هي موجات دورية، ودورها هو الدور الزمني الذي هو T، la périodicité دورية الزمنية T. إذن conclusion أو ماذا نستنتج من خلال كل ما سبق؟ إذن ما هي الدورية الزمنية؟ Donc la périodicité temporelle caractérise les ondes mécaniques progressives périodiques. إذن هي تميز الموجات الميكانيكية المتوالية الدورية. كل نقطة من وسط الانتشار chaque point du milieu de propagation effectue un mouvement de va-et-vient autour de sa position initiale. كما قلنا فالموجة الصوتية تنتج عن تشويه وسط الانتشار الذي هو الهواء بواسطة انضغاط وتوسع هذه الجزيئات التي تكون الهواء. فالنقطة في البداية تكون نقطة ساكنة قبل أن يصلها التشويه، وبعد أن يصلها التشويه فهي تنجز حركة ذهاب وإياب un mouvement de va-et-vient autour de sa position initiale حول يعني موضعها الأصلي. و la plus petite durée يعني تلك المسافة تلك المدة الزمنية الأصغر التي بين يعني التي فيها تقوم تلك النقطة يعني يحصل لتلك النقطة نفس الحالة الاهتزازية. هناك مدة زمنية تفصل بينهما، هذه المدة الزمنية هي التي تسمى la période temporelle T، وهذا ما رأيناه بالنسبة للمرنان وبالنسبة للآلة الموسيقية. فبين موضعين يعني لحركة النقطة من الوسط الانتشار
هناك مدة زمنية تفصل بينهما T، وهذه النقطة يكون لها نفس الحالة الاهتزازية، فإما تكونان نقطة مرتفعة أو تكون منخفضة أو ربما تكون بينهما. إذن المهم أن تلك المدة التي تفصل حالتين اهتزازيتين متشابهتين هي التي نسميها الدور الزمني أو la période temporelle. Son unité est la seconde، وحدتها هي الثانية. نعرف أيضا la fréquence de l'onde، تردد الموجة، كتعريف نعلمه في السنوات السابقة. فالتردد هنا يعني نرمز له بنو، هذه نو وليس في. نو هي 1 على تي، وحدتها أو وحدة l'unité de la fréquence c'est le hertz، الهرتز HZ. إذا نو تساوي 1 على تي بوحدة الهرتز. إذا نكون بهذا قد تعرفنا على الدورية الزمانية للموجة الصوتية. الآن سوف نتعرف على la périodicité spatiale. إذا قلت سوف نتعرف على la périodicité spatiale d'une onde sonore، الدورية المكانية لموجة صوتية. إذا من أجل دراسة هذه الموجة أو دراسة هذه الدورية الزمنية، يعني أننا سوف نقوم يعني نأخذ لحظة معينة ونقوم بدراسة هذه الموجة. Donc on va étudier une onde sonore périodique au même instant، في نفس اللحظة. إذا نأخذ ميكروفونين هذه المرة وليس ميكروفون واحد، بلاسي كوت à كوت، يعني على استقامة واحدة بهذا الشكل، ميكروفون M1 وميكروفون M2. ماذا سنفعل بهذين الميكروفونين؟ سوف يقومان بالتقاط الصوت الناتج عن مكبر الصوت، وسوف بواسطة رسم تذبذب الأوسيلوسكوب سوف نعاين on va visualiser les deux signaux captés بالنسبة ل M1 و M2. سوف نقوم بمعاينة هاتين الموجتين اللتان يعني يلتقطهما كل من M1 و M2. إذن ماذا سنلاحظ؟ إذن في البداية سوف يكون الميكروفونان على استقامة واحدة بهذا الشكل. إذن على استقامة واحدة، إذن نحصل على هذه الإشارة. Donc on va obtenir ce signal là، هو يتكون من موجتين، الموجة الناتجة عن الميكروفون M1 والموجة التي يلتقطها الميكروفون M1 والموجة التي يلتقطها الميكروفون M2. إذن ماذا نلاحظ؟ بأن الموجتين لهما نفس الدور، وأنهما يعني تصلان إلى قيمتهما القصوية والدنيوية في نفس الوقت. Donc ils atteignent leur minimum et leur maximum en même temps، يعني ترتفعان في نفس الوقت وتنخفضان في نفس الوقت. نقول بأنهما على توافق في الطور. إذن ils sont en phase. Donc les deux ondes sont en phase، يعني تصلان في نفس الوقت من المكبر الصوت نحو الميكروفون، ثم من الميكروفون نحو الأوسيلوسكوب، فهما على توافق في الطور. إذن هذه الحالة الأولى. الحالة الثانية، les deux microphones sont séparés d'une distance d. إذن le microphone M2 est éloigné d'une distance d. إذن سوف نقوم بإبعاد الميكروفون M2 بمسافة d عن ميكروفون M1. ماذا نلاحظ؟ الموجتان لم تعودا أو ليستا على توافق في الطور كما سابقا، كما في الحالة السابقة. إذن les deux sinusoïdes، يعني الموجتين الجيبيتين، se décalent horizontalement،
تتباعدان بشكل أفقي. هذا يعني هذه المسافة التي يعني التباعد بينهما يزداد مع المسافة دي، يعني كلما زدنا المسافة دي كلما تباعدت هاتان الموجتان بشكل أكبر. Donc, ce décalage augmente avec la distance d. الحالة الثالثة، le microphone M2 est séparé d'une distance lambda de t. Donc, pour une distance particulière, notez lambda. هذه المسافة لامدا بالضبط ماذا يحصل؟ تصبح الموجتان الناتجتان عن الميكروفون M1 و M2 مرة أخرى على توافق، تصبحان على توافق في الطول. Donc, ils sont à nouveau en phase. Les deux sinusoïdes sont à nouveau en phase. عندما نقوم بتغيير يعني إبعاد الميكروفون M2، يعني نواصل القيام بإبعاد الميكروفون M2 عن الميكروفون M1، سوف نحصل أيضا مرة أخرى على توافق في الطور بين الموجتين، وهذا يحصل تماما عندما تكون مواضع الميكروفون M2 منفصلة بمسافة اللي هي lambda تساوي lambda. Donc les deux sinusoïdes sont à nouveau en phase pour des positions consécutives de M2، يعني مسافتين متواليتين M2 تفصلهما موضعين متواليين لM2 تفصلهما المسافة أو المسافة نفس المسافة التي هي لامدا. إذن ما هو تفسير هذه النتائج؟ Donc الموجتان الجيبيتان هما على توافق في الطول بالنسبة لمسافات تكون مضاعفات للامدا، يعني تكون المسافة بين ميكروفون M2 و M1 دائما مسافة مضاعفة للامدا، يعني مثلا تكون 2 لامدا أو 3 لامدا أو 4 لامدا إلى آخره. دائما تكون الموجتين على توافق في الطول بالنسبة لهاتين أو عفوا بالنسبة لمسافات مضاعفات للامدا. إذن الموجة الصوتية، نستنتج بأن الموجة الصوتية présente une périodicité spatiale، يعني لديها دورية زمانية de période lambda، دورها هو لامدا ويسمى la longueur d'onde أو طول الموجة. إذا لامدا تسمى طول الموجة، هي دورية في المكان وليس في الزمن كما في السابق. يعني عندما يعني تجتاز الموجة مسافة لامدا فهي تتكرر بنفس الطريقة. إذن فهي دورية في المكان بدور يعني دور الذي هو لامدا والذي هو يسمى طول الموجة. إذن ما هي أو ما هو الاستنتاج من خلال كل ما سبق؟ الموجة أو l'onde sonore progressive sinusoïdale présente une double périodicité. إذن لديها الموجة الصوتية المتوالية الجيبية لديها دوريتين، إن أردنا أن نقول une double périodicité. لديها une périodicité temporelle de période T، دورية زمانية ودورها T grand T، دورية مكانية ودورها لامدا والتي تسمى طول موجة أو la longueur d'onde. إذن بالنسبة للفقرتين السابقتين سوف أتممناهما، والآن سوف نصل إلى الفقرة الثالثة التي هي période longueur d'onde et fréquence. Donc la période الدور طول الموجة والتردد. إذن عرفنا الطول
عرفنا الدور، عرفنا طول الموجة، والآن سوف نتعرف أيضا على التردد. المهم سوف نعود للتجربة السابقة. Quand les deux microphones sont décalés de la distance D، عندما يكون الميكروفونان يعني منفصلا بينهما بمسافة D. إذن قلنا بأن نحصل على هذه النتيجة. إذن في هذه الحالة l'onde الموجة التي يستقبلها الميكروفون M2 فهي متأخرة بتأخر زمني طو بالمقارنة مع الموجة التي يستقبلها M1. Donc, l'onde captée par le microphone M2 est en retard tau par rapport à celle captée par M1. هناك تأخر زمني طبعا بما أنهما متباعدتان بمسافة التي هي D. في هذه الحالة la vitesse de propagation de l'onde سرعة انتشار الموجة فهي إذن V تساوي D، فهي V تساوي D على طو. بالنسبة للحالة الثانية les deux microphones sont décalés de la distance lambda التي قلنا هي طول الموجة. قلنا بأن هناك توافق في الطور، والمدة الزمنية أو التأخر الزمني بين الموجتين فهو يساوي T الذي هو الدور الزمني. الموجتان هما sont en phase على توافق في الطور، وسرعة انتشار الموجة هي V تساوي لامدا على طو. إذن quelle est la définition de la longueur d'onde? Donc la longueur d'onde c'est la distance parcourue par l'onde pendant une période T. إذن خلال ما سبق فطول الموجة هي المسافة التي تقطعها الموجة خلال مدة زمنية T. لدينا لامدا من خلال العلاقة السابقة بما أن V هي لامدا على T، إذن لامدا هي V فوا T، وهي بما أن T قلنا on a dit que c'est 1 sur tau، donc c'est V sur tau. Donc lambda est égal à V sur tau. Bien sûr, V sur nu. Avec nu, c'est la fréquence. Donc nu, c'est la fréquence de l'onde. Donc une remarque. Donc, d'après la relation 1, maintenant la vitesse de propagation du pont du milieu de propagation، عرفنا بأن السرعة هي تتعلق بوسط الانتشار عرفنا سابقا. فأيضا طول الموجة بما أن طول الموجة يساوي V على nu، إذن la longueur d'onde dépend aussi du milieu de propagation. إذن طول الموجة أيضا يتعلق بوسط الانتشار، في حين أن التردد فهو لا يتعلق بوسط الانتشار. إذن بهذا أكون قد أتممت هذا الجزء من درس الموجات الميكانيكية المتوالية الدورية، وإلى اللقاء في الجزء الثاني، والسلام عليكم ورحمة الله.